فطور ثامن يوم رمضان. الله اكبر الله اكبر. وفطورنا اليوم ياباني وصيني من تينج يانج، وتعالوا نشوف شو وصينا من عندهم. 16 قطعة سوشي، sweet and sour، chicken noodles، وبيجي مع ال sweet and sour fried rice. وراح نبلش بالسوشي، راح نبلش بال crispy roll. من الداخل بيكون فيه tempura shrimp تغمس بال soya sauce، وبنقول بسم الله. وال roll الثاني ال dragon، وما بكمل السوشي بدون مخلل الزنجبيل. ودور ال chicken noodles ما شاء الله، وبناخذ من النودلز وبتروح. النودلز عندهم مليان نكهات اسيوية والكميه جدا ممتازة. ودور اخر طبق ال sweet and sour، ويا ريت تشموا ريحه ال sweet and sour. وبيجي معه الارز المقلي، وبناخذ لقمة فيها كل اشي، sweet and sour مع ال fried rice. ال sweet and sour اكثر الاطباق الاسيوية مبيعا وخيار كل محتار. الحمد لله، الله يديمها من نعمه ويحفظها من الزوال. فطور ثامن يوم كان اسيوي من تينج يانج، وبتقدروا تطلب منهم عن طريق تطبيق اشيائي.